غير الإضاءة، ترى الإضاءة عجبتني صراحة. وهاي مبدئيا ما فاتحة إضاءة، يعني هاي مال يعني الإضاءة مال المراية مو ring light، ما أقدر أتحكم بيه. شلون هسه أنا أقول المجد يدز لي guest؟ هسه عبالة انتو دا تكذبون علي تقولوا له قمر طالبتك، بس أنا ما طالبته. قمر ترى يعني والله. طب ليش هيك برسل لك ايه تردي؟ أنا طالبتك وبعثت لي وقبلتك، بس ما طلعت مع ال guest، ما بعرف ليش. يعني أنا وانت عملت ليش لك accept. وانت ليش بتصرخي علي؟ لا مو بصرخ عليك، بس قلت لهم هلا حيفكر انه انتم عم تكذبوا عليه وانه يعني بعد زمان يا ما قمر، بعد زمان، بعد زمان يا قمر. والله كيف التيك توك بدوني؟ والله baby كثير حلو، كثير بيقرف. شو اخبارك؟ اصلا انت حاطه انا شو حاطه على راسك هون؟ ها ايوه عن جد. استنى شوي، ما اخليها بنفسك. لا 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 شيليها، بحس بلعب مع بنت اخوي. قمر قمر، بسرعة بسرعة بدي اسالك سؤال، يعني شو قصتك قصتك انت شو قصتك يا انسانه؟ انت ليش هيك على شو ليش الانستغرام؟ هيك؟ ابوس ايدين الاعداء، ليش بصير معك انت؟ والله يعني الله انا شوف شوف، خليني احكي لك شغله، تعال انت بدك بتعرفي احكي لك. بتعرفي نحن شو ال message اللي بيناتنا على الانستغرام؟ مبروك الله يبارك فيك، مبروك الله يبارك فيك. بس اقسم بالله ضحكت اخر مرة وقت باركت لي، ضحكت لانه انت فوق الرسالة مبروك الله يبارك فيك، رجعت مبروك الله يبارك فيك. اسمع تعال تعال خليني احكي لك شو الفرق بيني وبينك. هلا انت كل يوم لما تفيق الصبح شو بتعمل؟ بتفطر صح؟ صح. طيب انت كل يوم الصبح بتفيق بتفطر، انا كل يوم بفيق الصبح بلاقي حسابي طاير، هذا الفرق بيني وبينك. يعني شايف انت مو روتينك انه تفطر، انا روتيني طول حسابي، هاي الموضوع صار عندي هيك يعني حسبي الله ونعم عادي الوكيل. كل يوم. بس بدي احكي لك حسبي الله ونعم الوكيل، بس والله بس ما راح احكي، خلينا نشيل الموضوع، انسي. ان شاء الله ان شاء الله بيرجع، وان شاء الله بتوثقيه بقى وخلينا نخلص من الموضوع. يا منشفة شو ليه هيك؟ لك الله يساعدك يا مجدولين. يا جماعة حدا يكمل ال double يا قمر. شو؟ احكام سلف، احكام سلف. يا الله كمل ال double. ال double 17. ليش هيك شكلي؟ شوف هاي الكنزة بتكب على راسي شغلات غريبة. تعيش اللغة تبعول. ايش هي فاز قمر والتغيت شو هاد؟ انا حتى بدنا نلعب نفوز. عم يحكوا لي الصوت عن قمر مو ظابط يا جماعة، ليش هيك صار؟ ايش؟ انا ناسيه الفلتر تبع الصوت. نسيته على فكرة. قمر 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 تعي تعي تعي، في عندي لعبة جديدة جدا حلوة يا جماعة. الكل يكبس ايد وحدة، الكل كبس. عم بستناك تحكي بس ما عم تحكي. ايش بدي احكي؟ الله الله يرزقني على قد ما بتزبطي شعرك انت يا بنتي. اصلا غرة قال لي نعيما. ترى كنت بدي احكي لك نعيما بس انت ما اعطيتيني مجال. شايفة؟ شوف شوف ان شاء الله ريتو الف نعيما يا رب. شوف احكي لك شيء انا كنت بدي احكي لك اياه بس بصراحة انا انسان بخجل يعني. شو؟ شو اسمه؟ متغير فيكي شيء بس مش عارف شو هو. طب شو اللي بخجل انك تحكي لي متغير فيك شيء؟ شو اللي بخجل؟ انا بقول لك شو. ايش؟ يعني اتوقع لاني انا شايله الفلتر، يعني ما حاطه حتى تبع التصفية ولا تبع ليش الاضاءة تبع تصغير الانف كمان شايلته، فيمكن هذا المتغير. مش عارف ايش هو. يعني الاحسن ولا الاسوأ؟ عامله بوتوكس؟ لا. يعني انت شو يعني متغيرة للاسوأ ولا للاحسن؟ شو؟ عم بحكي لك بخجل. للاسوأ شكله. كيف؟ لا ما هو للأسوأ، بس هو مو للأسوأ، هو يعني هو خلص يا عمي انسي. ال make up مغيرته والله ما بعرف. شعرك يمكن شعرك متغير. سمنانة؟ لا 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 لا، حاسس انه ما هيك كتبوا لي على فكرة لابسة هذا كثير كبير. شوف حاسس انك عامله filler filler. هاد هاد شوف، تعال أعلمك إذا احتاجته بالمستقبل بس تتزوج. هاد اختراع، تعرف شو بيعمل؟ خليني أفرجيك. أنا هذاك اليوم علمتك ايلاينر واليوم حعلمك على هاد. استفيدوا يا بنات. شوف شو بتعمل، شوف. يا جماعة شوف هلا، شوف. ركز هلا، شوف شوف شفايفي، تمام؟ شوف شو رح اعمل، شوف هلا. شوف كيف تمي كبر. هاد بيسموه السحر، بس يعني هيك صرت مهرج ف والله انتوا كذابين، انتوا حيايا. مين حيايا ولا انتوا؟ انت. لا انا لا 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 انا حية وبفتخر، واللي مو عاجبه ينتحر ويكتب على قبره من هاي قصص ال 2016. خلص خلص ما كنت بدي احكي، بس انا قلت شو 2016 بعد. انا 2016 كنت اروح اكتب على العاب الباربي انا عراقية واللي مو عاجبه ينتحر ويكتب. مجدولين انسي هاي الجولة، مجدولين. قمر. اسمعي، في عندي لعبه كثير حلوة إن منك ومنك المسكه اللي حطيتيها في تمك. ما حاطه مسكه، عم اقلد الترند هذا تبع. على فكرة كثير كثير ما حلو بصراحة، كثير ما حلو. ما بحبه، بكرهه. هات ايدك، سويتيه مع أمانة، هات ايدك. ما بدي هات ايدك. الله ياخذك. اسمعي. اسمعي، الله يسعدك يا مطر. ميتة ميتة. اسمعي. تذكرت ذاك الداعم. حمود، شو كان اسمه؟ ابو شي. كان هو كان اب، بس لمين؟ ما بعرف. بتذكر ابو شي، ابو شي، بس معاه نسيان نسيان. اي شو فعاليتك هي اللي صار لك ساعتين عم تقلبي عليها؟ اسمعي الله، اسمعي، شيخ الكار، شيخ الكار، ليك متذكرينه؟ شو كنا احنا نسمع؟ شيخ الكار، شيخ الكار. ثواني ثواني، بما انه جبت العيد. تن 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 تن. قمر، الفعالية. كان بدي اجيب نظارتي. ما والله، ما والله هلا بحكي لك قيمة النظارات. اسمعي، انا بس رح الزق رح الزق انفي بالكاميرا ولا تنزعجوا، لانه لما عم بعد عم تصير اضاءة هيك. يلا شو فعالية؟ لا لا بالله عليك ارجعي، انا كرمالك. شو قصدك؟ شو قصدك؟ مشان الله صار لك جولتين بدك تحكي الفعالية. ما انت ليش تسكتي؟ حية. يلا احكي شو فعاليتك وانا عم مشط شعراتي. اسمعي اسمعي، بحكي لك مثلا امك، الله يخلي لك اياها. امك لحالك. حدك حدكم. ولك شو هالتكبيس اللي عنا اللي بيقرف؟ ليش هيك يا جماعة؟ اسمعي مثلا بحكي لك مثلا، بحكي لك مثلا، بحكي لك مثلا امك، الله يخلي لك اياها. امك لحق. okay الله يخليك امك انت. خلص شو تدخلي الامهات؟ الله بس تفوت اذا بتسكت انت، اذا انت بتدخل امي يا زلمة. يا زلمة تحكي اردني ترى، ها هسه بجيب البواريد. يلا شو؟ اسمعي، اترك امي هلا. شو الفعالية؟ خلص مثلا بحكي لك اصدقائك بتقولي لي حياي، بحكي لك مثلا الدراسة بتقولي لي مملة، بس بسرعة بسرعة بسرعة، هي لعبه روان. طيب يلا يلا، 1 2 3. ال best friend بجنن. حلو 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 الموضوع. يا جماعة بالله عليكم يا جماعة، بس يجي ال double شدوا، بدنا خسرة لقمر. شيخ محشي؟ شو شيخ محشي؟ okay قمر. شيل شو هو ايلاينر؟ طيب شيء، والله طلعت شغله حلوة انا. المهم اصدقائك. لا الحمد لله اللي تذكرت اني انا على ال live. جابت بجننوا. العيد. Okay، الثياب. سر الحياة. طيب، الله. أكبر، الله أكبر. ال social media. زفت. فانزك. قلبي. يا جماعة 25 ورده. والله اذا ما بتكمل ال double بدي ازعل منكم. ايه. هلا انتبهت والله، انت كثير بتركز بالحركات، بتعرف انا ما بنتبه. ال make up. غش. يلعن عرض ال double، ال double. ال double. راح ال double. بحكي لك ال double شو بيعني لك. اخلاق. طيب طيب، اسمع اسمع اسمع، بدي شخصن الاسئلة. الوحدة. محمد، يا محمد، شكرا شكرا. شو؟ مجدولين، ننسي الموضوع، مجدولين. ايه. شو حكيت؟ الوحدة. راحة. قديش كيلو؟ طيب. الاغاني. استرخاء. القمر. جمال. نجوم. مقلدين. انه يعني بيحاولوا يلمعوا مثل القمر بس ما بيقدروا، فهمان علي؟ مقلدين. الحرية. شو؟ الحرية. حرية. يلا اسأليني انت بسرعة. اهلك. حياتي. متابعينك. اصدقائي. رفيقك. ما عندي في ايه؟ منيح يعني بالحياة. قرايبك. ليك يا اخي شو هذه الاسئلة؟ اعطينا شيء يكون مولع اكثر. بورصة. مملة. اسطنبول. يا جو بجنن يا اخي. ياه. Okay. تيك توك. مسلي. انستا. مهضوم. الشباب. ما بريد الخير لحدا. هي صار هي ثلاث كلمات. ارحب. لاحظوا حيفوز لأول مرة بحياته مجد. انا اللي افوز اول مرة بحياتي. 4 جولات فزت عليك هلا انا. انت 4 جولات فزتي علي. هاي ليك 4 ونات. طب ترى والله العظيم انا بحكي لها لمجدورين، خلص يا مجدورين خليها مبسوطين، ترى بغمزها يعني اذا بدي باخذ 4 جولات. اساسا ما رح تحكم علي لانه انا 4 جولات ما حكمت عليك، فما بتقدر تحكم علي انه انت ما حكمتي علي. يعني انت ما اخذتي الجولات حدك، انت ما اخذتي الجولات بدعم، انت اخذتي الجولات بتكبيس. ما له دخل، احنا عم نلعب هيك. اذا بدك احكام احكي لي من هلا، اذا بدك احكام تحكي هي الحركة بلاها، هي تبعت لي بلاها هي الحركة. بدك احكام هي بلاها الحركة معي ترى. بدك احكام شغلي لي اغنيتنا. ثواني يا جماعة. يلا يا بنتي ثواني شوي دقيقة. هلا تقولي ثواني برد على message على الانستغرام. اجاني message من حدا لانه كان عندي حكم ونسيت انفذه، فعم لي نفس الحكم، فبس بس انشر الحكم دقيقة. والله بالله عليك بعدين، بالله عليك بعدين يا قمر. أمانة بس دقيقة، لا لأنه الساعة 3، إذا نشرته بعدين حيكون هاي 3. يا جماعة الكل يكبس ايد واحدة والكل يشير. يا جماعة هذا ال game احكام سلخ، ال game ايه هذا، هاي الجولة احكام سلخ. يا جماعة ال double. رو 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 رو، لا حد يضرب، لا حد لا حد لا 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 لا. يلا خطيت عنك. 23 وردة يا جماعة. 23 وردة من كل شخص وردة. كل شخص وردة، كل شخص وردة. يا جماعة لا لا يفوز، أحكام سلخ. يا جماعة ال double. وردات وردات يا جماعة، ورداتكم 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 ورداتكم، كل واحد يدز وردة. شكرا شكرا اللي دزوا. اسمع كمل عندك، كمل عندك double؟ لا وصل 20. اسمعي اسمعي، في مشكلة، في مشكلة، خلينا نعيد جولة. معلق معلق ال double عندي لسه معلق. راح يا قلبي. قمر الاحكام صرخ. يا جماعة مجرد ما يجي ال double كل شخص وردة، يعني مو 20 وردة، كل شخص وردة. فرجيني الطراخة اللي عندك. ال double. تحلم تفوز. وفيها وفيها شوي كرمالي. كل واحد وردة. لك شو قصة ال double؟ بطاط. يا جماعة كل واحد وردة. بالأخير بيحكوا بطاطا، سمعت؟ بطاطا بطاطا. والله والله اسمع ال double زبدت اسمع مال. ليش اترك ال double، اسمعوا البطاطا، البطاطا أهم. شو بطاطا؟ ليش هيك بيقبل ال double يا قمر؟ أمان اسمع، شوف بيحكي بطاطا. عن عرض التفاهة. تفاهة والله بضحك. هي أنا لا عم هي عم هي أخليك، عم أوعيك على الحياة، عم أسمعك شغلات أنت مالك سامعها. قمر قمر اسمعي اسمعي اسمعي، بدك الجولة تصير كثير حلوة. هي بكل الأحوال كتير حلوة بوجودي. انت ليش واثقة من حالك كل هالقد يا بنتي؟ لأنه ثقتي بمحلها. محلها؟ بدك تحلو. طيب شوف شو تحلو. انا برايي اذا بدك تحلو حلو، بما انه ما فتح ال double عندك، تمام، بنلعب، بنرجع بنلعب جولة، تمام، بروح وناتي. عمي. نقزتني. وانا شو حستفاد اذا روحت وناتك يعني؟ يعني بتروح وناتي وبنلعب دبل، ويعني عندك الداعمين بيتحمسوا. ترى شوفوا يا جماعة. بطاطا بطاطا بطاطا. انا اسمعي ترى قمر، بلشت احس بيني وبين الدبل في شيء. ولك وين بتطلعي على القطط؟ لا عم ادور على الهي، بدي اشيل شعري. ولك وين قمر الجولة. بطاطا؟ طيب مطرح البطاطا. بطاطا بطاطا يا جماعة بطاطا. يا جماعة ترى قمر بايعتها وصار في حقها. شو؟ بايعتها اليوم. شو ما يعني فهمت؟ يعني مو سائلة عشي اليوم خلص. ها man. oh my God. تعرف هذا المقطع تبع ها woman man. هذا بعمل هيك؟ لا تبع القهوة، ما بتعرفوه؟ ها man. يا جماعة يا جماعة 3 3 3 بتصير ساعتي يا جماعة. بوم بجن بيضيع. بطاطا بطاطا بطاطا. اجت. اشتريت بطاطا. يا جماعة مو هلا الورد. يا جماعة اكو double. ترى انا مشخصن الموضوع وانت اخذ الموضوع بمزح. هلا بس بدك تخسري وتنحكمي تاكلي بصل، عودي فرجيني حالك يا قمر. شو واثق بحاله، شو قلبه قوي. يا جماعة 20 وردة. والله بدي انا عن عرض الورد اذا ما بيكمل 10 وردات يا جماعة، 10 وردات من كل شخص، ابوس ايديكم. صح عم يترجى. أبابا ليش ما بيكمل ال double؟ بطاطا، لأنه أنت خصم بطاطا. ولا ولا بطاطا بطاطا بطاطا. لك شغلت أنا. العبوا يا جماعة، العبوا العبوا يا جماعة، انسوا الموضوع. شغلت أنا. شوفي الساعة، عندك بعيد. شوفي الساعة، شوفي الساعة، شوفي الساعة، هي ساعتي. طب انا نقزت، انت ليش وقفت الغنية؟ لك الغنية انت عم توقفيها يا بنتي، الله يغضب على الشيطان. والله مو انا. بطاطا. اليوم شغلي الغنية يا مملة. شغلتها يا غريب. أنا غريب؟